مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتنا النهاردة مع فورفونت. فورفونت بيستخدم كبديل لأولفنت، هو موسع للشعب الهوائية ويطارد للبلغم ويقلل من السعال. النهاردة في رحلتنا مع فورفنت سعره 10 جنيهات ونصف، هو نفس سعر أولفنت شراب. بيحتوي على المنسول طبعا، وهذا الدواء هو مركب دواء بيحتوي على مادة البروموكسين اللي بيحلل البلغم وبيقلل من سمكه، وكمان بيستخدم مع علاج نزلات البرد والتهابات الجهاز التنفسي والانفلونزا. كمان بيستخدم ايضا في علاج السعال والمساعدة على طبعا ازالة البلغم من الشعب الهوائية في اللي بيسبب التهاب الجهاز التنفسي الحاد. عندنا مادة المنسول ايضا الطعم والمكون الاساسي في فورفنت، بيستخدم في تخفيف اعراض طبعا الالتهابات والاعراض اللي بتكون متلازمه للقولون العصبي، بما فيها من تهيج والام بالبطن ووجود الغازات طبعا بيخلصها. النهارده معانا طبعا فورفنت، لكن ايه هي مركبات طب استخدامات فورفنت؟ فورفنت زي ما قلنا لحضراتكم مركب دوائي سعر 10 جنيهات ونص، بيستخدم كبديل لأولفنت شراب. بيستخدم كموسع للشعب الهوائية ومذيب وطارد للبلغم والكحة المصاحبة للبرد والإنفلونزا. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع فورفنت. فورفنت زي ما قلنا لحضراتكم هو بديل أولفنت شراب، وهو مركب دوائي بيستخدم كموسع للشعب الهوائية ومذيب وطارد للبلغم في آن واحد. كمان بيعالج الكحة المصاحبة للبرد والإنفلونزا والالتهاب الشعبي المزمن وضيق الشعب الهوائية. أولفنت طبعا شراب مش موجود في السوق. النهارده معانا فورفنت شراب اللي بطعم المنسول، اللي بيخفف أيضا من التهاب الرئه وانتفاخ الرئه والالتهاب الحاد والمزمن وضيق التنفس اللي بيكون ناشئ عن طبعا المجهود العضلي. النهارده معانا فورفنت شراب اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، مذيب وطارد البلغم، بيخفف السعال، امن وفعال للصغار والكبار. لكن القاعده الاساسيه استشير الطبيب او الصيدلي قبل استخدام اي دواء. تابعونا بعد الفاصل لان في موانع استخدام واعراض جانبيه. بعد الفاصل في برنامج روشيتا على قناه شمس العالم الذهبيه مع فورفنت الحياه افضل بكتير. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع فورفنت شراب الطارد للبلغم، مهدي للسعال وكمان مزيل للبلغم، بيساعد على علاج التهاب الشعب الهوائيه. هل في موانع استخدام؟ في موانع استخدام، لكن قاعدتنا الاساسيه زي ما قلنا لحضراتكم استشير الطبيب او الصيدلي قبل استخدام اي دواء. هذا الدواء امن ولكن لا يصلح استخدامه للناس اللي عندها فرط حساسيه من مكونات الدواء، او الناس اللي بتعاني مرضى القلب او الالتهاب طبعا التهاب القلب، او في طبعا مشكلات في الكبد او الكلى. لكن ايه هي احتياطات استخدام فورفنت شراب اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه؟ ينصح باستشاره الطبيب قبل استعمال الدواء خلال الاشهر الثلاثه الاولى من الحمل، لكن ينفع الحمل والرضاعات ينفع بس بعد استشاره الطبيب. ايه هي التدخلات الدوائيه؟ مهم جدا التدخلات الدوائيه هي منهجيه اساسيه اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. طبعا مهم جدا تقول للطبيب او الصيدلي على المكملات الغذائيه والاعشاب والادويه اللي انت بتناولها قبل استخدام فورفين. طبعا مهم جدا بيمنع استخدام طبعا ماده الباراسيتامول اثناء استخدامه او هو بيحدد الطبيب. هي جرعه فورفنت للاستعمال؟ طبعا الجرعه بيحددها الطبيب او الصيدلي، لكن طبعا ان لم يصف الطبيب غير ذلك بتكون الأطفال من 6 سنين إلى 12 عام معلقة صغيرة 5 مللي 3 مرات يوميا، أو نصف معلقة صغيرة طبعا 2.5 مللي للأطفال من سنتين إلى 5 سنوات. إيه هي الأشكال الدوائية للفوروفنت؟ طبعا شراب بيحتوي على كل 5 مللي جرام برومهاكزين 4 مللي جرام، الغافستين 50 مللي جرام، المنسول طبعا 2.5 مللي جرام، التريتالين طبعا 2.5 مللي جرام. كيفية استخدام فوروفنت؟ طبعا بننصح باستخدام أو بتناول فوروفنت طبقا للجرعة اللي بيحددها الطبيب، ويفضل أخده بعد الأكل أو قبل الأكل، مفيش أي مشكلة. هو من إنتاج الشركة طبعا المصنعة طبعا ميديزين، وميديزين أحد الشركات المميزة. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لو جينا نتكلم عن بدائل فوروفنت عندنا طبعا التريكسين او اولفنت شراب، وهو بديل اولفنت شراب. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. كنا في رحله مع فورفنت شراب الحياه افضل بكتير.
لكن استشير الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء. هي قاعدتنا الأساسية على قناة شمس العالم الذهبية، ويا رب انزع الأمراض من كل الناس.